Go. حبيبي، احنا اي لاعب يجي هنا ما لاعب نادي ما يفيدنا. توكل حبيبي، اطلع برا. اخذ راحتك. ها كابتن حبيبي، ليش ما قبلوك بالنادي؟ كابتن، انا ما لاعب نادي بحياتي واريد اختبر هنا ورفضوني. اي حبيبي، ماكو مشكله، انا عندي علاقة برئاسة النادي وانا معروف على مستوى الجمهور، وانا العبك بفلوس. عمو، انا حالتي تعبانة، منين اجيب فلوس؟ هذا المجال صعب، لازم لك commission، اذا مو commission ما اعتقد تمارس الرياضة بصورة صحيحه. انا اجيب لك فلوس بس خلي يقبلوني. امشي حبيبي، شنو ما يقبلونك؟ غير معروف انا على مستوى الجمهور. نعم، فضولي. بطل. نعم. بطل. يلا تعال. بطل. كابتن حموده حبيبي، فد مرة خصتك. اكو وسام دربني. كابتن حيدر. كابتن حبيبي، هذا من طرف.